المرج الأعظم. تعالوا يا من تحسدون الراعي، فانظروا كيف صار. عيناه تروّدان الأفق، فإذا قابلتا وجه الشرق وتوقفتا هنيهة، وصعدتا ببطء وانكسار تقيسان ارتفاع الشمس، وكلما علت مترا زاد هواء احتداما، وشدت مأمأة الخراف وانقبض قلب الراعي. وعندما تروّد عيناه الأفق كرة أخرى، يجد كل شيء كما كان، يجد لا شيء. دائرة كأنها رسمت ببركان، لا يكسرها نتوء ما، لا بيت لا شجرة لا جبل لا نار ولا دخان. لا شيء يبشر بخلاص أخير أو لكن سريع يرحم ذل الراعي وشقاء القطيع. والأرض بنية اللون عند الفجر، صفراء بعيد الشروق، بيضاء كالملح عند الظهيرة، سوداء في الليل كحد الراعي. وسواد الليل أرحم من بياض النهار، سواد الليل ظل كله، الأرض كلها تستظل بالظلام، وإذا لم يكن إلا الظلام ظلا فمرحبا به. هكذا كان يفكر الراعي، ولعل الخراف كانت تفكر مثله، فهما في المحنة قريبان. في الليل يحل التعب بالخراف فلا تشعر بالجوع، ويضع الراعي حقيبة ويخرج منها أدوات الماء وكسر من الخبز الشعير، فيأكل ويشرب، ويرقد مستلقيا على ظهره ينظر إلى النجوم ويحلم، وهو يحس إنساما دافية محملة بندى البحر تلف كدثار لين. لم يكن المرعى القديم ممحلا كل الأمحال، كان ثمة أعشاب قليلة جافة، وربما وجد الراعي أرطاة قصيرة فاندس تحتها حين يشتد الحر ملتويا كأنه ثعبان. ولكنه الطمع، قاتل الله الطمع، راح يتشمم الهواء ويقلب ناظريه في السماء ويرصد الرياح والأنواء، ولا نوء هناك ولا بلة مطر، ولكنه كان يحسب نفسه خبيرا، ورأى إمارات وسمع من الريح هينمات، فساق قطيعها نحو الغرب. وكلما أوغل في السير زادت الأرض قسوة، ويعود الراعي يتشمم الهواء ويقلب ناظريه في السماء، فيقدر أن وراء الضيق فرجا، وراء الجدب خصما، ويطمئن نفسه بأنه لم يخطئ الحساب ولا جانب الصواب، ويمتلئ عزما وتصميما، فيقد الأرض بعصا، وتسري في القطيع موجة نشاط، وتتجاوب هنا وهناك مأمآت، وتتواثب نعاجا في طبعهن المرح، وكأن المرح أصبح منهن على مرمى البصر. ولكن الطريق طال، كلت القوائم وتكسرت الأضلاف، وتلبد الفراء على الظهور، وارتسم الغباء على الوجوه، وزاغت العيون واختلط بياضها بالسواد. الراعي فنان، طالما أطرب إخوانه بنغماته وهم يتحلقون حول النار في تلك الليالي السعيدة. عصرا كانوا يأكلون اللحم ويشربون اللبن، ترى أين هم الآن؟ مذ اجدبت الأرض كلهم مشغول بأمر نفسه، منهم من انطوى خبرة، ومنهم من يأمل أن يصل إلى شاطئ الخصب آمنا سالما، فيكون أكثر ثراء وأعظم نفوذا. إذا افتقر جارك وحافظت على مالك، كنت كمن ضعف ماله، هذه سنة الحياة. الراعي فنان، واليوم يذكر ناهله للطرب لكن للنسيان. أخرجه من جيبه وأخذ يداعبه بشفتيه وأصابعه، خرج منه أول الأمر نغم خافت ممتد، ولكن ناعم رطب حفيف ريح في عشب ناضج. ثم جعلت الأصابع تعلو وتهبط، واتلعت الشياه أعناقها مصيتة للنغم. أبدا ما سمعت الراعي يحدثها بمثل هذه البلاغة، أبدا ما دغدغ الناي حواس بمثل هذا الشبق، أبدا ما انتشت أعطافها بمثل هذا السحر. تمثلت لها من ثقوب الناي أرض خضراء تتألق في الندى والنور، فغاصت في عشبها الطري حتى شبعت وارتوت، ثم راحت متكاسلة إلى راعيها الذي أسند ظهره إلى جذع دوحة عظيمة، وتحلقت حوله تطغو في سعادة على ترجيع أنغامه الحنون. وأبدا ما رأت عيناه مثلهما راعيا وقطيعا، ولا سمعت أذنان مثلهما طغاء وترجيعا. كان الناي يترجم أحلام الراعي وأنغاما أثيرية، فإذا هي في قلب كل خروف ونعجة، وكانت قلوب القطيع كلها تنبض بأمل واحد، وتلهم خيال الراعي. وما دامت هذه الدائرة الكهربائية متصلة، فلن تؤذيها صلابة الأرض ولا حرارة الشمس ولا رطوبة البحر، سيتسفان الطريق لا يحسان ضيقا ولا رهقا، ففي قلوبهما إيمان لن يتزعزع بأنهما بالغان الغاية حتما. ولو صار إلى آخر العالم فلا بد أن يجد الأرض الخضراء التي تتألق في الندى والنور. كيف انقطع التيار؟ من عند الراعي أم من عند القطيع؟ لا أحد يدري.
ولكنهما أفاق فإذا الأوصال مرتهكة والأضلاف دامية والأرض كالعهد بها جهامة وصلابة، قد أكل كل واحد ظله، رباه، أما لهذا الحلم البشع من آخر؟ أيهما الحلم وأيهما الحقيقة؟ المرج الأخضر الناعم بعشبه الطري وظله الظليل، أم الرحلة الطويلة المضنية في أرض لا تبض وتحت شمس لا ترحم؟ تدلت الألسنة وتقبضت الغلاطم، وأصبح الموت ظمأ واختناقا أقرب من حبل الوريد. وعجيب وسط هذا الجفاف كله أن تبقى في القلوب نداوة سبعة قطرات من الدمع في العيون الشواخص، شواخص ولكنها لا ترى، ولو رأت ما أحست، ولو أحست العيون ما وعت القلوب. وعجيب وسط هذا اليأس كله أن يبقى ثمة يقين تتعلق به آمال القطيع، يقين يحسه كل خروف أو نعجة عندما ينظر في عيني أخيه. فمن هذه العيون البليدة التي كاد بياضها يمحق السواد؟ كانت تطل شعلة صغيرة ستبقى هناك في أغلب الظن حتى يطفئها الموت شعلة الإيمان بأن للراعي عيونا أخرى لا تغفل ولا تنام. نظر الراعي إلى نائه في غضب وهم بأن يحطمه، فقد أيقن أن هذه القطعة من البوص المليئة بالثقوب والتي لا تزيد على أن تتلقى أنفاسه وتقسمها طوعا لحركات أصابعه هي المسؤولة عن انقطاع التيار. ثم اتذكر أنه لا يملك سواه، ولن يجد في هذه القفار عودا واحدا من القصب ليتخذ نيا آخر، فكذم غيظه وجعل يخاطب نفسه. النفس تضعف وقد عانت هذه الشياه طويلا وكادت تهلك جوعا وعطشا، فلا غرو عن سائمة الحاني، فهي لا تستطيع أن تقدمها بأسنانها ولا تلوكها بألسنتها، وليس في آذانها قنوات توصل إلى المعدة. وبرقت في ذهنه فكرة، لقد أخطأت حين مثلت بالحاني مرجا أخضر وعشبا غزيرا وطعاما وفيرا، وهذه أشياء خطرة ربما طربت شياه لذكرها قليلا، وما هي إلا أن تتلفت فلا تجدها وتعظم حسرتها، ربما نفقت أو جنت، إنما الرأي أن يعزف لها ألحانا تنفخ رؤوسها كبرا، وكأنها أصبحت مالكة لكل هذه الأرض الشاسعة الممتدة بين الجبل والبحر، بل لكل ما بين الأرض والسماء، ولا بئس عندئذ بأن أملأ هذه الأرض مروجا وأنهارا أيضا، لما لا؟ فسوف تظل تحلم بأن هذا كله طوعا أظلافها تنال منه ما شاءت حتى متى شاءت كما شاءت. نعم الرأي هذا. انتعشت روحه بحماسة جديدة وقرب النائم من شفتيه، بدأ بصفير قوي أيقظ ما بقى من الشياه من دماء قليل، فرفعت رؤوسها وبعد انخذال ودفعت صدورها الخاوية في بطولة، ودقت الأرض بأظلافها كدأبها من قديم، وانطلقت الأنغام نشيطة جريئة فرحة، إذا الشياه لا تحتسف أرضا جاثية تكاد تلتهب من حرارة الشمس، ولكنها تخطو فوق سحاب كندي في القطن نصاعة ولينا، ونظرت فإذا تحتها مروج خضر لا يبلغ البصر مداها، فلم تشك أن كل هذه المروج لها وعندها القطيع المخزر منذ آلاف السنين ليعمر هذه الأرض ويملأها نعاجا وحملانا، وكلما راق في عيونها مرج وهمت لأن تهبط لترعاه لاح لها مرج جديد أبهى وأنظر. وأخذت الراعي نشوة الفن، فراح يطيل في أنغامه ويقصر ويسطح ويزغرد ويجلجل ويهمس ويندفع ويتمايل، رأى خرافة وتضحك، شفاة وتضحك، عيونها تضحك، والفرو الأبيض الناس على أجسامها السمينة يكسوها عزا ومهابة، واستحال مشيها رقصا وهي تسبح في نور كنور القمر ليلة الرابع عشر، والهواء صاف كأنما روقته الملائكة من أجلها. ثم ابتلع الضوء كل شيء، لم يعد الراعي يرى خرافا ترقص، لم يعد يشعر بالهواء الصافي، لم يعد يتنفس، لم يعد جسده يداقه ويشل حركته، كان يمد ذراعه فيمسح على النجوم ويربط على القمر، أصبح روحا كله، ها هو ذا قد داب في الهواء الصافي، داب في ضوء القمر، سيحمله ضوء القمر إلى بعيد، سيلف به الأرض، سيطوف به على النجوم، ولكنه لا ينسى خرافه، إنه الراعي الحدب الشفيق، خرافه هم أولاده، قد أصبحت أرواحا مثله، تطوف معه على النجوم، لا تعرف جوعا ولا عطشا، لا تسأل أين يذهب بها، سعيدة هي براعيها، أنا يا خرافي أن تستريحي، أنا أن نستريح، أنت وأنا، هذا هو المرج الأعظم، فسيح فسيح لا نهاية له، رطب لين وعميق الزرقة، دعيه يحتضن أعضائك المتعبة، سأظل أعزف لك حتى تنامي وتستريحي، وعندما يسقط صوت الناي سأكون أنا أيضا قد استرحت.